آلة خاصها تكون عندك في رمضان، هذه اللي غتهنيك من المملحات كاملين. هذه هانتي شوفي هذا الغلاف ديالها. انا كنت شاركت معكم فيديو ديال هاد الآلة. هذه هي بنتك وهذه هي ولدك في سيدنا رمضان. احسن آلة. بسم الله. كتركبي هذه، هذا هو الموتور الاولاني، كتركبي هذه بحال هكا. الناس اللي كيديروا les commandes، خصوصا الناس اللي كيديروا les commandes ولا الناس اللي عندهم هكا محلات، فهمتي، واللي كيجيو عندها هكا الضياف كثار. شوف اللعيبات اللي كيكونوا فيها لداخل. عندك هذه كتخرج يعني هذا القياس. المهم هذا كله انا غنجربو معاكم في هاد الماس هادو كاملين. ملي كتشريها راه كتكون هكا مجموعة، ماشي. انا راه كان فايت لي شاركت معكم فيديو، راه نخلي لكم في الرابط. هذه كتخرج لك الشيبس، هذه عاوتاني كذلك. المهم هادو كلهم يعني ديري فيهم الخضر، كتحطي فيهم الخضر تيخرجوا لك بهاد الاشكال هادو. انا نجرب معكم هاد الاشكال كاملين، والاغلبيه اللي كنستعملو هي هذه، كنديروها في المملحات. نبداو على بركة الله. هذه بسم الله، توكلنا على الله، ما فيها والو يعني. les détails ديالها هذه اللي كتخدم، هذه المهم انتم تبعوا معايا، يعني فيديو غيشرح لكم احسن. بسم الله، نبداو على بركة الله. نبداو بخيزو. هنا خيزو كنحتاجوه.